طائرات مخيفة بقدرات رهيبة تهدد بإنهاء كوكب الأرض كاملا. دحرت أقوى جيوش التاريخ وكتبت نهاية جيش هتلر النازي أسفل قنابلها. قاذفات تشكل أهم أضلاع الثالوث النووي السوفيتي. آلة قتل كانت حاضرة في مئات النزاعات من الحرب العالمية الأولى والثانية وما بعدها. حطمت الأرقام القياسية في الأقوى والأسرع والأكثر ارتفاعاً والأكثر حمولة للقنابل والصواريخ. باك فاير ودب طائر وبجعة بيضاء وثور قاتل، جميعها أسماء لأخطر عائلة طائرات في العالم لن تتمنى أن تمر من فوق بلدك أو حتى تسمع صوت محركاتها. في هذا التقرير عزيزي المشاهد نستعرض لك حكاية توبوليف، الطائرة التي أنقذت صانعها من الإعدام وأصبحت ذراع روسيا الباطشة التي تهدد أوروبا والولايات المتحدة. خلال ثلاثينيات القرن الماضي عاش الاتحاد السوفيتي على وقع أحداث التطهير الكبير الذي قاده جوزيف ستالين ضد معارضيه، متسببا بمقتل ما لا يقل عن 700 ألف شخص ما بين عامي 1936 و 1938 فقط. وقد طالت الملاحقات الأمنية قدام البلشفيين وعددا من كبار المارشالات والجنرالات بالجيش الأحمر. ولم تستثني حينها فترة تطهير العلماء والمخترعين السوفيات، فقد أعلنت الشرطة السرية السوفيتية كبار المهندسين مثل إيفان كليمونوف وجيروجي لانجماك ومهندس الطائرات السوفيتي الشهير أندري توبوليف الذي صمم أثناء فترة حياته العديد من قاذفات القنابل السوفيتية الشهيرة التي سنتطرق لها في هذا التقرير. أندري توبوليف صانع آلة القتل السوفيتية. ولد أندري توبوليف يوم 10 من تشرين الثاني نوفمبر من عام 1888 بإقليم تفر، والتحق بالمدرسة التقنية الإمبراطورية بموسكو خلال العام 1909، حيث درس وتتلمذ على يد العالم والمهندس الروسي الشهير نيكولاي جوكوفسكي الذي صنفه كثيرون كأبي برنامج الطائرة الروسية. وفي عام 1910 أجرى توبوليف برفقة زملائه أولى التجارب على طائرة قاموا بتصميمها حسب إمكانيات وتقنيات تلك الفترة. لم تدم هذه التجارب كثيرا، فقد اعتقلت الشرطة القيصرية هذا المهندس الشاب واتهمته عام 1911 بالمشاركة بتحركات ثورية ضد النظام قبل أن توافق على إخلاء سبيله مقابل التزامه بالعودة لمنزل والديه. وعاد توبوليف مجددا للدراسة بالجامعة التقنية بموسكو، وكان شاهدا على بداية الحرب العالمية الأولى والثورتين اللتين أطاحتا بالنظام القيصري عام 1917 وأسفرت عن تولي البلاشفة لزمام الأمور بالبلاد. وقد أنهى وقتها أندري توبوليف دراسته عام 1918 ليشغل على إثر ذلك مناصب هامة بهذه الجامعة التقنية، وأشرف على تدريس مصمم الطائرة الشهير بافال سوخوي. وبداية من العام 1929 باشر توبوليف بالعمل على تصميم طائرات وقاذفات قنابل لصالح الجيش السوفيتي، فاقتبس حينها تصاميم المهندس الألماني هوغو ينكرز، إلى أن تمكن عام 1925 من إبهار المسؤولين السوفيات عقب نجاحه في وضع تصميم أولى قاذفاته الفريدة من نوعها والتي حملت اسم توبوليف TB1. وقد حلقت لأول مرة بنجاح خلال نفس العام، ودخلت الخدمة بالجيش السوفيتي سنة 1929. وسنة 1937 صمم المهندس أندري توبوليف القاذفة توبوليف TB3 المزودة ب4 محركات والتي نجحت في الهبوط بالقطب الشمالي. دحرت جيش هتلر وأنقذت صانعها من الإعدام. رغم الإنجازات الكثيرة التي حققها المهندس أندري توبوليف في مجال الطيران، إلا أن هذه الإنجازات والنجاحات لم تكن كافية لحمايته من غضب جوزيف ستالين. فخلال شهر تشرين الأول أكتوبر من عام 1937 اعتقل هذا المصمم والمهندس السوفيتي من قبل عناصر مفوضية الشعب للشؤون الداخلية، واتهم بالقيام بأعمال تخريبية وأنشطة ضد الدولة ومحاولة تأسيس حزب فاشي بالاتحاد السوفيتي. ومقارنة بزملائه الذين اعتقلوا معه وأعدموا، كان أندري توبوليف محظوظا، فبعد تعذيبه بمقرات مفوضية الشعب للشؤون الداخلية نقل الأخير لمختبرات الدولة،
المخصصة للعلماء المعتقلين التي أشرفت عليها الأجهزة الأمنية. وفي عام 1940 نال أندريه توبوليف حكما مخففا بالسجن ل10 سنوات، ليتمكن هذا المهندس من تصميم قاذفة القنابل الشهيرة توبوليف TU-2 التي أصبحت إحدى أهم طائرات الأسطول الجوي الحربي السوفيتي بفضل سرعتها وقدرتها الكبيرة على المناورة مثل الطائرات المقاتلة الأصغر حجماً، وبفضل تصميم هيكلها الفريد الذي جعلها تتحمل نيران الدفاعات الألمانية وتنجو منها، الأمر الذي ساهم بقوة في دحر الألمان وطردهم من البلاد في خضم الحرب العالمية الثانية. وعليه أمر جوزيف ستالين خلال شهر تموز يوليو 1941 بإطلاق سراح أندريه توبوليف الذي لعب دورا هاما في تزويد سلاح الجو السوفيتي بقاذفات قنابل من أخطر الطائرات التي ما زالت تهدد أوروبا والولايات المتحدة حتى وقتنا هذا. وفارق أندريه توبوليف الحياة عام 1972 عن عمر ناهز 84 عاما. قاذفة القيامة البجعة البيضاء توبوليف 160 هي واحدة من أضخم الطائرات الحربية حول العالم وأكثرها جمالا ورعبا. قاذفة استراتيجية بعيدة المدى نووية وفوق صوتية، ووجودها في أجواء دولة غير صديقة نذير شؤم وخراب وإشعاع. تتميز القاذفة توبوليف 160 والمعروفة باسم البجعة البيضاء بأجنحة متعددة الأوضاع ومتغيرة الزوايا، حيث يمكن للطيار اختيار درجة انحناء الجناحين من 20 درجة وحتى 65 درجة، مما يرفع من كفاءتها في الإقلاع والهبوط وإمكانية الملاحقة في أوضاع مختلفة. يتكون طاقمها من 4 أفراد، أما أبعادها يبلغ طولها 54 متر وارتفاعها 13 متر، والمسافة بين جناحيها 55 متر، ويبلغ وزنها فارغ 110 طن، بينما تبلغ حمولتها القصوى 175 طنا من الذخائر. يتم تشغيل البجعة البيضاء ب4 محركات توربينية من طراز كوزنستوف إنكي 32 تدفع القاذفة تو 160 بسرعة قصوى تصل ل 2 ماخ بمدى طيران يصل إلى 12300 كيلومتر بدون عملية تزود بالوقود في الجو وارتفاع 16000 متر، وبإمكانها التحليق لمدة 15 ساعة متواصلة دون الحاجة للتزود بالوقود. القدرات القتالية للبجعة البيضاء: تحتوي TU 160 على مخزنين داخليين يستوعب كل منهما 20 نقطة لتعليق الذخائر، حتى أنها مخصصة لحمل القنابل النووية والقنابل الحرارية والصواريخ الباليستية والمحمولة جواً. وعلى الرغم من ضخامتها إلا أنها لا تمتلك أي سلاح دفاعي، لذا هي بحاجة لمرافقة جوية تتألف على الأقل من تشكيل مقاتلات من 4 طائرات. القاذفة العمياء توبوليف TU-22. بدأ مشروع TU-22 في العام 1967 كقاذفة قنابل بعيدة المدى وأسرع من الصوت تلبي متطلبات الحرب الباردة للاتحاد السوفيتي. أرادت موسكو أن تمتلك قاذفات مماثلة لقاذفة B-52 الأمريكية، فأمرت بتصنيع النسخة المطورة المسماة توبوليف 22 وطرز أخرى محسنة منها. أخرج النموذج TU-22 M3 والذي يعتبر الإصدار الأحدث من القاذفة في العام 1997. يبلغ طول الطائرة 42.4 متر وبعرض 34.3 متر وبارتفاع 11 متر. يبلغ وزن الطائرة فارغة 58 طناً و128 طناً عند أقصى حمولة شاملة العتاد القتالي ووقود الرحلات. تم تصميم هيكل الطائرة من سبائك الألومنيوم المقوى بالصورة الرئيسية، إضافة إلى مكونات معدنية أخرى تدخل في تكوين بعض أجزائها وتعتمد على استخدام الصلب المقاوم للحرارة وسبائك تيتانيوم والمغنيسيوم. وتعمل بزوج من المحركات النفاثة من طراز كوزنستوف إنكي 25 يولدان معا استطاعة 497 كيلو نيوتن، يتيحان للطائرة التحليق بسرعة 2000 كيلومتر في الساعة، أي ما يعادل 1.8 ماخ، والتسلق بسرعة 15 متر في الثانية إلى ارتفاع 14 كيلومتر، ضمن مدى عملياتي يصل إلى 5800 كيلومتر دون الحاجة للتزود بالوقود.
تحتاج توبوليف 22 إلى طاقم مؤلف من 4 طيارين، وفي بعض المهام ممكن أن تستدعي الحاجة إلى وصول الطاقم إلى 6 أفراد. وعلى الرغم من صغر حجم القاذفة توبوليف 22 إلا أنها قادرة على حمل 70 قنبلة حرارية من طراز فاب 250 أو 18 قنبلة من طراز فاب 1500 داخل هيكل الطائرة، كما يمكنها حمل قنبلة نووية أو 2 من القنابل محدودة التدمير، هذا بجانب 12 نقطة تعليق خارجية لحمل صواريخ جوجو وصواريخ كروز بجميع إصداراتهم. تمتلك توبوليف 22 أنظمة تقنية متعددة، منها رادار شامبل الجانبي لغرض الإنذار المبكر ورصد المخاطر الجوية ضمن نطاق 3000 كيلومتر، إضافة لأنظمة التشويش الإلكتروني التي تسهم في تخفي الطائرة عن الرادارات الأرضية التقليدية. وكانت آخر عملياتها العسكرية عندما شاركت توبوليف 22 في أبريل نيسان الماضي، عندما استهدفت أطراف مدينة ماريوبول في أوكرانيا بأكثر من 20 حاضنة للقنابل العنقودية، كما أجرت في ذات الفترة عملية استفزاز على طول الأجواء المشتركة بين روسيا وفنلندا. قاذفة تيو 95 الدب بيار. القاذفة الاستراتيجية النووية توبوليف 95 أسطورة سلاح الجو الروسي، منافسة قديمة لقاذفات الولايات المتحدة الأمريكية وقلب جيش الاتحاد السوفيتي وعموده الفقري خلال الحرب الباردة. وعلى خلفية الحرب الباردة الجديدة التي أشعلتها في الحرب في أوكرانيا، تصدرت تيو 95 قائمة أخطر الأسلحة الروسية التي بمقدورها تدمير الحواضر والعواصم الأوروبية خلال ساعات قليلة. نظرة عميقة على بدن وهيكل الدب الطائر. بلغ طول القاذفة توبوليف 95 نحو 49.5 متر، وبعرض 51.1 متر، وبارتفاع 12.12 متر، وبلغ وزنها 90 طنا وهي فارغة، و188 طنا كأقصى حمولة، منها 65 طنا من الذخائر. تعمل الطائرة ب4 محركات توربينية من إنتاج شركة كوزنستوف السوفيتية، تتيح للطائرة التحلق بسرعة 13 متر في الثانية حتى ارتفاع 16,300 متر، وبسرعة قصوى تصل إلى 900 كيلومتر في الساعة و750 كيلومتر في الساعة في الوضع الطبيعي والاقتصادي، وبمدى عملياتي يصل إلى 12,500 كيلومتر. تحتاج تيو 95 إلى طاقم أساسي مؤلف من 4 أفراد، وفي بعض الرحلات يمكن توسعة الطاقم إلى 9 أفراد بحسب مدة الرحلة ونوع المهمة وطبيعتها. القدرات القتالية للدب الطائر. بمقدور تيو 95 حمل 16 صاروخ كروز جو أرض داخل هيكل الطائرة، بالإضافة إلى 6 نقاط تعليق خارجية يمكنها أيضا حمل ذات الصواريخ، أو يمكن تعليق ما يصل إلى 28 طنا من الذخائر النووية. فقط بعض الإصدارات من الطائرة تيو 95 المجهزة بوسائل الحماية من الإشعاع القدرة على تنفيذ هجمات بقنابل نووية، ومن المرجح قدرتها على حمل 4 قنابل نووية. وبحسب وسائل إعلام الروسية، فإن 35% من الرؤوس النووية الروسية التي يبلغ عددها نحو 7,000 رأس، أي ما يقارب 2300 رأس نووية، هي مجهزة للإطلاق عبر القاذفات الجوية. ومن هذا الرقم الهائل تمتلك تيو 95 حصة الأسد، فهي القاذفة الأكثر استخداما في سلاح الجو الروسي، على عكس الأنواع الأخرى من الطائرات ذات المهام المشابهة. توبوليف 16 هي قاذفة قنابل النفاثة ثنائية المحرك، دخلت الخدمة في العام 1954، وأطلق عليها حلف الناتو اسم بادجر أي. وامتلكت الطائرة أجنحة كبيرة مقوسة مع محركين نفاثين كبيرين من نوع ميكلون AM-3، وهي قادرة على حمل القنبلة العملاقة من نوع فاب زنة 9 أطنان، أو أنواع متعددة من الأسلحة النووية لمدى يصل إلى 4500 كيلومتر. كانت تستخدم من قبل الاتحاد السوفيتي لمدة 50 عاماً، ولا تزال مستخدمة لدى القوات الجوية الصينية، ولقد تم تصنيع قرابة 1509 طائرات من هذا النوع، وصدرت لعدة دول كمصر وجورجيا والصين والعراق ودول أخرى. ووفق زملاء مصمم الطائرات الروسي المرموق أندريه توبوليف، فإن الطائرة تيو 16 كانت طائرته المفضلة من بين الطائرات الكثيرة التي خرجت إلى حيز الوجود من مكتب تصميم الطائرات الذي ترأسه أندريه توبوليف.
الثور القاتل توبوليف 14 هي قاذفة قنابل توربينية خفيفة سوفيتية دخلت الخدمة عام 1954 وصنعت كتعديل للقاذفة تو 73 الغير ناجحة، واستخدمتها أفواج الطوربيدات في سلاح الجو السوفيتي كقاذفات طوربيدية من 1952 إلى 1959 ثم تم تصديرها إلى الصين. بلغ طول قاذفة الثور 21.95 متر وعرض أجنحتها 21.69 متر، ووزنها فارغة 14930 كيلوغرام، والوزن بأقصى حمولة تسليحية يصل إلى 25350 كيلوغرام. يتم دفع هذا الوزن الهائل بزوج محركات من نوع كليموف VK1 بسرعة تحليق قصوى تصل إلى 848 كيلومتر بالساعة لمدى 2930 كيلومتر، وتتسلح بحمولة 3000 كيلوغرام من القنابل والطوربيدات. توبوليف 141 من أصغر الطائرات التي دخلت الخدمة لدى الجيش السوفيتي في العام 1977. كانت طائرة تجسس بدون طيار صغيرة، لم تكن الرادارات في تلك الحقبة قادرة على رصدها، ولم تكن صواريخ المنظومات الجوية قادرة على اللحاق بها. تحمل توبوليف 141 هندسة شبيهة لصواريخ كاليبر المجنحة إلى حد كبير، وتشبه أيضا في تصميمها الصواريخ الفرط صوتية التي بدأت تبصر مشاريعها النور خلال آخر عامين. يبلغ طولها 14.3 متر وبعرض 3.88 متر، متضمنة الجناحين على شكل دلتا في مؤخرة الهيكل وبارتفاع لا يزيد عن 2.4 متر. أما وزنها شاملة الوقود والتجهيزات الجاسوسية لم يكن يتجاوز 6100 كيلوغرام، بينما من غير المعروف كم يبلغ وزن النسخ التي شغلتها أوكرانيا وزودتها بقنابل هجومية. تم تجهيز المسيرة السوفيتية بمحرك نفاث من طراز توميانسك KR-17A قادر على دفعها بواسطة حارق معزز بسرعة تصل إلى 1000 كيلومتر في الساعة خلال 4 ثوان فقط، وتصل السرعة في أقصاها إلى 1150 كيلومتر في الساعة. بلغ مدى العمليات 1200 كيلومتر، وزمن التحليق الأعظمي وصل إلى 4 ساعات، وسقف الارتفاع 6000 متر، وهو ارتفاع كافي لطائرة بهذا الحجم ومخصصة لأغراض السطع والتصوير. جهزت TU 141 بكاميرا فيديو نيجاتيف عالية الدقة، إضافة إلى نظام التصوير بالأشعة تحت الحمراء، والذي كان أداؤه في حقبة السبعينيات مبهرا بالنظر للدقة وكمية البيانات التي يلتقطها في شتى الظروف المناخية. وامتلكت توبوليف نظام تصوير عبر موجات الراديو أو ما يعرف برادار التصوير، وهو نظام مخصص للمسح الطبوغرافي يقوم برسم الخرائط حسب ما تنعكس إليه إشارات الرادار الصادرة من الطائرة ذاتها. توبوليف 123 ياسترب واحدة من أوائل طائرات الاستطلاع السوفيتية بدون طيار التي بدأ تطويرها في عام 1960، وكانت بعيدة المدى أسرع من الصوت وشكلت تطورا كبير لبرنامج صواريخ كروز المجنحة السوفيتية. دخلت الخدمة عام 1964 وصنع منها 52 طائرة، واستمرت لدى القوات الجوية السوفيتية حتى العام 1979. بلغ طول توبوليف ياسترب حوالي 27.8 متر وعرض أجنحتها 8.41 متر، وبلغ وزنها فارغ 11450 كيلوغرام، بينما وصل وزنها الإجمالي بكامل حمولتها 35610 كيلوغرام. ويتم دفعها بمحرك فردي من نوع توميانسك KR-15 يدفع الطائرة بسرعة قصوى تصل ل 2700 كيلومتر في الساعة على ارتفاع 22800 متر لمدى 3200 كيلومتر. توبوليف TU 126 هي طائرة أواكس سوفيتية مجهزة بنظام للإنذار المبكر والتحكم. طورت من طائرة الركاب توبوليف TU 114، وقد استعملتها القوات الجوية السوفيتية في الفترة ما بين عامي 1965 و 1984. TU 126 يبلغ طولها 57.3 متر وعرض أجنحتها 51.2 متر، ويتم دفعها بزوج محركات من نوع كوزنستوف إنكي 12. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، برأيك هل تتفوق عائلة قاذفات توبوليف الروسية على منافستها الأمريكية؟ أخبرنا في التعليقات.